ما عندوش المستوى باش يكون مدرب، ما عندوش. ما تجيبليش الورقة اللي تجيبها، ما عندكش المستوى وما عندكش الشخصيه. الشخصية. ما عندهمش الناس، بصح يقبلوا يدربوا خاطرش يبانوا يخلص ريبوه. الناس ما تعرفش كرة القدم، اللي جاي يروح يجوز دقيقة يجيب زوج ورق ويجي ويبلاصيوه الناس. كاين ناس تبلاصي ناس وتدي حقها، ورحيم وجماعته ما يخدموش، ما يخدموش les footballeurs. مازال ما فقتوش علاش ما يخدموش. احنا هذا هو المشكل، الناس راهي تحط في ناس والناس قابله au détriment تاع واحد معمره في الشرق وفي الغرب وفي ال centre وفي القبائل. les footballeurs يجوزوا، شفيت كي كنت نقول لهم يجوزوا. جوزوا غير les diplômes، كاين اللوبي ما يخليكمش. بصح le jour نتمنى ان شاء الله هذاك النهار نشوفوا وين الدولة تقول بركة دوكا stop وتبدا تصدم عليهم.